بس سؤال، هاي كلها راح تاكلها؟ هاي كلها طلبتها لك وحدك؟ I am interesting Huh? when eating with you, everybody welcome. Yes, thank you. زين، بالعربي؟ بالعربي معناتها انه انا افرح ولا ان انجلط، اي اموت اموت، اقع من الجوع لما اشوفك، نفسي تنفتح بالعربي، نفسي تنفتح على اكل من اشوفك. هذا كله انت وحدك راح تاكله؟ شنو كله واحد؟ كله وحدك راح تاكله؟ اي، وهذا بعد. الشاقة. إي والله جوعان يولي. بالعافية بالعافية، بس ما فهمت شو رطنت بالانجليزي. انا بالعادة اكل اربعه، بس هسه تعبان، راح اكل بس دنجتين. مور فول طيبة. ترى ما اعرف اطبخ، من هسه اقول لك يا وسبق اني قلت لك يا، بس اكد عليك، ترى ما اعرف اطبخ. بعدين.